العديد من الفقرات المتنوعة اللي حنتابعها مثل العادة، في من الفقرات الثابتة وأيضا الفقرات والفعاليات والنشاطات اللي بتنضاف لحتى نكون بمواكبة مع من إرادة وروح الحياة السورية بكل المحافظات. اسمحوا لي بداية بعد ما رحبت فيكم ووجهتكم بالتحية الصباحية، بدي كمان صب على مزنة وعلى يارا. صباحكم خير. أكيد صباحك ياسمين شامي، هنادي، أيضا يارا.